البحرين الان بزياده عدديه. كره ملعوبه اماميه، محاوله جعفر، طالع حارس المرمى، ركله جزاء، ركله جزاء الان للمنتخب البحريني. ياسر الرواحي، ياسر الرواحي الحكم العماني يشير لوجود ركله جزاء الان للمنتخب البحريني. راح شوف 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 والله يبقى القرار لحكم المباراة. لاحظ يعني الحارس لامس الكرة أولا، لامس الكرة أولا، لكن حكم المباراة العماني يحتسب ركلة جزاء. عموما حدث التصادم، أي نعم حدث. عطنا إياها يا مخرج، عطنا إياها مرة ثانية، عطنا إياها. هناك بطاقة شو راح تكون؟ حمراء، حمراء يبدو ولا صفراء؟ ولعت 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 المباراة الآن. هنا الدروني المدرب السعودي يجد نفسه الآن بركلة جزاء. هل هناك بطاقة صفراء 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 صفراء، بطاقة صفراء الآن لحارس المرمى. عموما الآن المنتخب البحريني على موعد مع التسجيل. حسان ياسين هو من راح يسدد الآن للمنتخب البحريني. هل سنشاهد أول أهداف المباراة النهائية الآن؟ من سيسدد؟ حسان، جول أول في اللقاء الآن. البحرين تتقدم بأول الأهداف عن طريق حسان ياسين، يفتتح التسجيل للبحرين من ركلة جزاء احتسبها حكم المباراة. فرحة كبيرة في المدرجات. وهنا أيضا سمو الشيخ ناصر بن حمد الخليفة رئيس اللجنة أو رئيس المجلس الأعلى للشباب والرياضة، رئيس اللجنة الأولمبية البحرينية، وبشكل سعيد أيضا بتقدم منتخب بلاده بأول الأهداف. إذا المنتخب البحريني يحرز أول الأهداف عن طريق اللاعب حسان ياسين. اسمعوا صيحات الجماهير، أي نعم قد تكون قليلة ولكن مؤثرة، وفي شك بذلك. هدف أول إذا للمنتخب البحريني. لا نتحدث تماما عن القرارات التحكيمية،